السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. اليوم غادي نشوفوا آخر جزء من الشابتر الأول من لابواط ميرفي. هذا الفيديو السادس. نبدأ على بركة الله. وي وي tout cela ne te fait rien. كاع هادشي ما دار لك والو. que ta femme subisse toutes les affronts. أنه المرأة ديالك تحملت كاع هاد الإهانات. les affronts الإهانات. ton appétit الشهية ديالك non n'est pas affecté كاع ما تأثرت. et tu manges comme à l'ordinaire وراك تاكل بحال اللي ما صرا والو. moi j'ai tellement de peine. أنا عندي بزاف تاع الألم. le peine ألم sur le cœur على القلب ديالي que je ne mangerai plus jamais de ma vie لدرجة أنني ما غاديش نولي ناكل حياتي كاملة. ma mère se cachant le visage dans ses deux mains. الأم ديالي دست الوجه ديالها بين يديها. بوسا ان لونغ سانغلو وكما نقولوا طلقت واحد الصرخة. اي سومي ا بلوغي وبدات تبكي اشهد لا دوك الدموع كما نقولوا بدات تبكي بواحد الدموع ساخنة. اي جيمي سي بدات تنوح سو لامونتي كما نقولوا تندب. se donner des grandes claques sur les cuisses وتضرب في يديها بيديها على رجليها. شونتي سور ان اير مونوتون وكما نقولوا بحال بغات تويل دوك هكا اللي يمجدوا ولا بحال هكا من يموت لهم شي واحد بقاو يديروا هكاك. المهم طريقه للتعبير عن الحزن. اي كومبيان تريست توت لي مالور كي لافي فرابي وشحال حزين كاع هاد المآسي اللي ضربتها. أه... بوان معليش نديرو هنا. إل إنيميغي بدات تحسب لي زانسولت الإهانات كي لافي ريشي اللي استقبلتها. لي زيبيتات دون أون لافي غراتيفيي. الصفات لي زيبيتات هي الصفات والنعوت. دون أون لافي غراتيفيي اللي بدات توصفها بها. غراتيفيي اللي بدات كيما نقولو توصفها بها. أو كومونسي انتاريسابلومون وكيما نقولو تعاود من جديد بدون توقف. لو بانيجيريك البانيجيريك كيما نقولو الإيلوغ كيما نقولو المدح de ses ancêtres تمدح الأجداد ديالها. qui par la même occasion se trouvaient offensés واللي تاهما مساكين يعني تهانوا بهاد المدابزة وداك الشيء. se trouvaient offensés يعني تاهما تهانوا. mon père rassasié الأب ديالي شبع كما نقولوا rassasié bu une gorgée d'eau وموراها شرب الماء مور ديك الشبعة ديالو. سيسويا لابوش مسح الفم ديالو. تيغا الوي ان كوسان قرب حداه واحد لوسادة بوغ ساكودي اي دوموندا وورك على ديك لوسادة وموراها سول. افيك كي افيك كي تي اونكور ديسبوتي معاه من عاود دابستي كيهضر مع مرضو. لا فراز او سور ما مير ان ايفي ماجيك الجملة كان عليها واحد الوقع تاع السحر على الأم ديالي. elle cessa de pleurer صافي ريدت مبقاتش تبكي. releva la tête هزت راسها et avec une explosion de fureur وطردقت بزاف. s'adressa à mon père وبدات تهدر مع با. مع با. mais avec la gueuse de premier étage يعني قالت له راني دابست مع ديك الطلابة. لا gueuse هي الطلابة دو بروميير ايتاج اللي تسكن في البروميير ايتاج. لا فام دو فابريكون دو شاري هنا راه تهضر على رحمة مرت دريس العواد. سيت ديغوتونت هاد المسخة سيت ديغوتونت كرياتور هاد المخلوق المثير للاشمئزاز. اسويي مون لانج كيما نقولوا وسخت لو لانج ديالي التصبان ديالي بروبر لو لانج بروبر التصبان النقي ديالي افيك سي غونيي كي سونت لي طابل مع ديك الكسوة القديمة ديالها اللي فيها الريحة ديال الكوري لي طابل الكوري. il ne il ne se lave jamais d'ordinaire jamais قال زعما هي قالت له زعما elle ne se lave jamais d'ordinaire jamais زعما هكا تصبن ولا تنقي راسها مزيان. elle garde ses vêtements 3 mois كتخلي الكسوة ديالها 3 شهور عاد تصبنها. mais pour provoquer une querelle ولكن باش تبدا واحد المدابزة معايا كيغير قلنا هي المدابزة provoquer كيما نقولوا تستفز واحد المدابزة. et choisir le lundi اختارت الاثنين mon jour de lessive اليوم تاع التصبان ديالي pour sortir ces أيام باش تخرج هاد الملابس المودحة. tu connais ma patience انت كتعرف الصبر ديالي. je cherche toujours à aplanir les difficultés دائما كنحاول نبسط الامور ونبعد المصاعب. aplanir les difficultés كما نقولوا نتجنب الصعوبات. je ne me départis jamais de ma courtoisie coutumière. je ne me départis يعني ما تخليتش
jamais de ma courtoisie الأدب واللباقة كنت المعتادة يعني كما نقولوا قالت له أنا جامي تخليت على الأدب ديالي المعتاد. Je tiens cela de ma famille. أنا هادشي راني ديتو من العائلة ديالي. Nous sommes tous polis. Les gens qui nous provoquent par des paroles grossières perdent leur temps. قالت له زعما الناس اللي كيبغيو هكايا qui nous provoquent اللي يستفزونا par des paroles بهضرة خشنة grossière خشنة perdre غير كيضيعوا الوقت نتاعهم perdre leur temps. Nous savons conserver notre calme. كنعرفوا نحافظوا على الهدوء ديالنا et garder notre dignité والكرامة ديالنا ونقارديو ونتهلاو في الكرامة ديالنا. il fallait cette payeuse هاد المقملة لا فوا دو رحمة خوالة وي. قالتها كيما نقول فاش كانت تهضر سمعتها رحمة الوغ خطرة وحدة رحمة زكات لا فوا دو رحمة خوالة نوي زكات. بيوز بويوز يعني أنا مقملة موا راكي تهضري عليا. entendez-vous peuple de musulmans واش راكو تسمعوا يا المسلمين. la journée ne lui a pas suffi. النهار كامل ما قدهمش. les hommes sont maintenant يعني النهار كامل ما قدهمش في المدابزة ولاو يدابزوا حتى في الليل. les hommes se maintenant dans la maison et pourront témoigner دابا رجال راهم في الدار ويقدروا يشهدوا devant Dieu حدا الله que de nous deux a dépassé les limites de convenance. شكون هي اللي فينا اللي تجاوزت الحدود نتاع اللباقة. Ce qui se passa après ne peut être décrit par des mots. Ce qui se passa après ne peut être décrit par des mots. وزعما راه قلنا الكاتب هادشي اللي صرا مورا ما نقدروش نوصفوه بالكلمات. Ce furent d'abord des cris aigus. هذا الغضب نتاع الصراخات العالية et prolongée والمطولة. des vociférations كما نقول الضجيج. des sons أصوات sans suite بلا كما نقولوا بلا تتابع et sans signification بدون معنى. بقى داك الهراج والزقاف فاش يكونوا جوج هكا يدابزوا وتنوض ديك الروينة. chacune des antagonistes كل وحدة من هاد الزوج المتضادات يعني الخصمين penchée hors de sa fenêtre كتركب كما نقولوا من السرجم ديالها. gesticuler dans le vide تتحرك بسرعة في الفراغ. cracher des injures وكتقول يعني des injures إهانات وسبات que personne ne comprenait واللي حتى واحد ما يفهمها. s'arracher les cheveux ويجبدوا هكا في شعرهم. نكملوا. posséder des démons de la danse بحال يتسكنوا بواحد الشياطين تاع الرقص. elle faisait d'étranges contorsions. بداو يديروا واحد الحركات واحد الالتواءات غريبة. contorsions كما نقولوا التواءات رقصات غريبة. voisins et voisines الجيران والجارات sortir de leur chambre خرجوا من الديور تاعهم. émêlèrent leurs cris au cri de furie وحتى هما زادوا الصراخ ديالهم الصراخ ديال دوك الزوج اللي دي كري دي فيغ نتاع الغضب اللي راهم دوك الزوج اللي هم دابزات. لي زون دو لور فوا غراف الاصوات الرجال بدوك الصوت ديالهم الحاد. لي زيكزورتي او كالم كيحثوهم وكيدعيوهم انهم يتكالماو. انسيستي يحثون بور كيل موديس سولونيلمون ساتان كيما نقولوا موديس يلعنوا سولينيلمون ساتان الشيطان الرجيم. مي سي ساج كونساي لي زيكسيتي دافونتاج ولكن سي ساج مي سي ساج حكيمة. سي ساج كونساي يعني النصائح الحكيمة. لي زيكسيتي دافونتاج يعني بالعكس بقات هاد الهضرة ديالهم فاش بغا يقول لهم خصكم تريضوا هما زادوا يشعلوا لي زيكسيتي كيما نقولوا أثارتهم أكثر. لو بروي devint intolérable. لو بروي devint intolérable. الضجيج ولا غير كيما نقولوا intolérable غير مقبول وغير متسامح معه. C'était une tempête كانت بحال واحد العاصفة. un tremblement de terre زلزال. le déchaînement des forces obscures بحال واحد النهوض نتاع القوة المظلمة. l'écroulement du monde انهيار العالم. je n'en pouvais plus ما قدرتش نصبر. mes oreilles étaient essoufflées ودنيا كانوا في العذاب. mon cœur dans ma poitrine القلب ديالي في الصدر ديالي heurté كيزكي avec force heurté يضرب avec force يضرب بجهد لي باروا دو ساكاج كيما نقولوا الصدر ديالي القلب ديالي بقى يضرب هكا في داك الحيط ديال الصدر ديالي. لي سونغلو ميتوفير الصرخات بدات تخنقني. اي جي كرولي وخطره وحده تحت او بيي دو ما ميغ على رجلين تاع ما سون كونيسونس كيما نقولوا فقد الوعي. صافي هذه هي النهاية. كملنا لو شابيتر 1. نتمنى تكونوا استفدتوا وتكونوا فهمتوا
نتمنى ديروا جيم للفيديو كان عندكم شي تساؤل ولا صيفطوه لي في الباج سولوني ولا كتبوه تحت الفيديو. وهذا الشيء اللي كاين دابا، يمكن مور هذا الشيء غادي نخدموا شي امتحان، غالبا غادي نخدموا واحد الامتحان غادي يكونوا فيه واحد جوج اسئله تاع لا لونغ، ولكن ما يهمش، ماشي مشكل يعني الا ما خدمناهمش. واحد راه تاع لي فيغور دو ستيل ديجا راني درت عليهم الدرس، ولكن واحد السؤال على لي كومبليمون دوبجي ديريكت وانديريكت هذاك مازال ما خدمت عليهم، مازال ما خدمت، ما درت لهم، ما درت لكمش فيديوهات عليهم. معليش الا ما خدمناش، المهم نخدموا الاسئله ديال النص ونشوفوا راسنا واش رانا فاهمين ولا ما فاهمينش. نتمنى تكونوا شفتوا كاع هاد الفيديوهات باش هكا تقدروا تخدموا الامتحان. وهذا الشيء اللي كاين، الله يسهل عليكم والله يجعلكم يا رب تفرحوا والديكم. السلام عليكم ورحمه الله.